السلام عليكم، مرحبا بكم في ليبيزود الثانية من لا سيري ديال فورماسيون ديال لوجيسيال دو كونطابيليتي ساج. الوغ كما ديجا شفنا في ليبيزود الاولى درنا انتروديكسيون جينيرال على اللوجيسيال و اون ديفينيسيون كيفاش شنو لي زوبيراسيون نقدروا نديرو به وكيفاش نقدروا نخدموا به، وهدرنا اوسي على كيفاش نقدروا نتيليشارجيو لوجيسيال وكيفاش نقدروا نانستاليو في البوست ديالنا. اللي باقي ما شافش هاد ليبيزود رجع راه غادي يلقاها في لاشين. الوغ لو ديت هاد ليبيزود اللي حنا فيها دابا غادي نهضروا على لا كرياسيون ديال واحد لو فيشي كونطابل. الوغ بالنسبه لهاد لو فيشي كونطابل كما ديجا قلنا في ليبيزود الاولى، باغ اكزومبل بالنسبه للناس اللي كيخدموا في لي كابيني فيدوسيار ولا عند لي كونطابل، هاد لي كابيني كيخدموا لي دوسيي ديال بزاف د الشركات وبزاف ديال لي سوسيتي. الوغ كيكون عندهم ديفيرون اوبيراسيون، وهذاك الشيء علاش لوجيسيال كيعطينا اول ايتاب باش نبداو نخدمو هي كان خاصنا نكريو اون فيشي اللي كتكون مسؤوله على سوسيتي وحده اولا مسؤوله على اونتربريز وحده. الوغ لو بلي امبورطون ايتاب هي هذه. الوغ خاصنا اول حاجه توجور قبل ما نبداو الخدمه في اللوجيسيال نكريو لو فيشي اللي كتكون مسؤوله على الشركه. الوغ كي نديرو ليها نعاودو ندخلو للوجيسيال. بور لا بروميير ايتاب غادي نجيو لهنا، ها هي فين كاينه فيشي، نديرو نوفو اولا نبركو في الكلافي كونترول ان تعطينا هاد لا فينيتر نيشان. دونك اول حاجه اول ايتاب غادي نكتبو لو نون ديال هاد لا سوسيتي، مثلا باغ اكزومبل غادي ندير لها اونتربريز اس ا باغ اكزومبل. سي بون نديرو سويفون. الوغ في هاد الفورمول كيعطينا نعمرو كاع لي دوني اللي كيكونوا عندهم علاقه بهاد الشركه. باغ اكزومبل سيكتور داكتيفيتي حنا مثلا نديرو كوميرس، لادريس ديال هاد الشركه مثلا ان 30 رو باغ اكزومبل ديال نديرو ابن عبد الله غابة باغ اكزومبل. هنا هاد لا لين باش نكملو الا كان مثلا عندنا لادريس طويله نقدروا نكملوها في هاد لا لين. هنايا كنديرو كود بوستال باغ اكزومبل 11000. الوغ بوغ هاد البلاصه غادي نديرو اين مدينه نديرو غابه. الريجيون باغ اكزومبل ار ا يعني ريجيون د غابه. لو بي نديرو ماروك. الوغ نورمالمون ماشي اوبليغاتوارمون كاع هاد الفورمي نعمروها كامله، يعني المهم عندنا غير نحطو السيكتور داكتيفيتي، ولكن من الافضل نعمروه يعني ملي تكون كتخدم بروفيسيونيلمون. الوغ غادي يكونوا عندك كاع لي دوني ديال الشركه. سي بون هادو تا هما غادي نعمروهم تليفون كلشي. المهم انا دابا نحاول ما نكملش كلشي نديرو سويفون. بالنسبه لهذا غادي نحلو هاد لا ليست غتعطينا كالوندري باش نديرو الدات دوبي ديال هاد ليكزيرسيس، يعني ليكزيرسيس ديال هاد العام اللي خدامين عليه من لو 1 2019 حتى لو 31 12 2019. مثلا باغ اكزومبل كنا خدامين في العام الجاي اللي هو 2020، غنحاولو نشونجيو لا دات نديرو 2020 وهنا لو 31 ديسمبر 2020. فوالا هادشي اللي كاين. بوغ هاد لي شون هادو غنحاولو نردوهم 8. علاش 8؟ غادي نشوفو ان شاء الله على وديت لي كونط.
هنا كما كنعرفوا لي كونط في البلان كونطابل ماروكان كيتكون من 4 لي شيفر. الوغ بارفوا كنلقاو دي زوبيراسيون ولا دي كونط اللي كيكونوا دي سو كونط اللي كيكونوا مكونين من اكثر من ديال 4 لي شيفر. الوغ كاينين اللي 5، كاين اللي كيوصلوا حتى شي 6. الوغ حنا باش نيفيتيو ونقدروا نستعملوا كاع لي كونط اللي كاينين في بلان كونطابل نديرو 8 كاركتير. وحتى بالنسبه للسيكسيون اناليتيك. الوغ سويفون هنا العمله اللي كنخدموا بها. الوغ حنا في المغرب كنخدموا بالدرهم. هنا باغ ديفو كنلقاو لوجيسيال ديجا مسيليكسيوني لورو. حنا غادي نديرو اوتر ونجي ندير دي اش. الوغ يعني الدرهم سي بون. ولا ندير ماد خليوها الدرهم سويفون. الوغ هنايا بالنسبه لشحال بغينا من شيفر مور الفاصله في لي مونطون حنا نخليو 2 مور الفاصله. الوغ سويفون بالنسبه لهاد ليطاب هنا كاينين 3 شوا. الا خلينا هاد لو شوا الاول اللي هنا تيقول لك ان نخليو لو فيشي ياخذ البلان كونطابل باغ ديفو اللي هو ديال فرنسا. الوغ غادي يكون ديفيرون على ديال المغرب. سي بور سا غادي نديرو نو وغادي نحاولوا نديرو داكشي يدويا وندخلو البلان كونطابل. وهادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في ليبيزود الجايه. الوغ سويفون فهاد ليطاب واللي هي الاخرى غادي نحاول نبرك على هادي باش نقول ليا فين بغيتي تكريي هاد لو فيشي. باغ اكزومبل ندير دوسي جديد نسميه entreprise. سي بون ندخل ليه هنا نقول ليه هنا فين تونغوجيستري ليا entreprise. نقول ليه جي دي بي 8. سي بون. الوغ انغيستري. الوغ انا عطيتو لو نو ديال هاد الفيشي هادي هي entreprise تيري 1. سي بون. دابا هما طلعوا لنا كاع هاد لي زوتي هنا ديال ليكريتور. وهادشي ان شاء الله اللي غادي نشوفو في ليبيزود الجايه كيفاش نقدروا نحطوا لو بلان كونطابل ماروكان باش نقدروا نخدموا بلي كونط اللي كيكونوا مغربيين. و ابخي نشوفوا كل وحده من هادو اش كتعني وكيفاش نقدروا نخدموا بها. سي بون هادشي اللي كاين. الى الحلقه القادمه ان شاء الله.